الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي سخر الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنفع العبد يوم لا منفعة للإنسان. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون قد رحل عنا شهر رمضان المبارك، شهر الجود والكرم، شهر الصيام والقيام والقرآن. ربح فيه من ربح وخسر فيه من خسر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. في هذا اليوم توزع الجوائز من الله تبارك وتعالى بين الناس وتعلن النتائج من الله تبارك وتعالى. في هذا اليوم يفرح الذين جدوا واجتهدوا في رمضان. سبق من أدى حقوق رمضان في الشهر الماضي وتأخر من فشل في أداء حقوق رمضان. في هذا اليوم يفرح الذين يصلون ويفرح الذين يصومون ويندم الذين لا يهتمون بأداء الصلاة ولا يهتمون بالصوم ولا يهتمون بتلاوة القرآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله إنكم قمتم شهر رمضان وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وإنكم صمتم في شهر رمضان وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا عباد الله
اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وبادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل المظلم. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا فيفرق الله بين قلوبكم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وصلوا وسلموا على أكبر البرية وخير البشرية نبينا محمد، كما أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن سائر الأنصار والمهاجرين ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم احمي حوضة الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ الحرمين الشريفين من كيد الكائدين ومن عدوان المعتدين ومن حقد الحاقدين ومن الظالمين يا رب العالمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين وأخرجهم منه أذلة صاغرين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر.